السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في عقارات الفيلالي، تجيبكم عروض عقارية في مختلف أحياء مدينة مكناس. اليوم نختار عليكم واحد الشقة سفلية، موقع جد ممتاز هو حي السلام مدينة مكناس. مساحة ديال 100 متر، تتكون من جوج الصالونات، ثلاثة الغرف، مطبخ وحمام. جات في الطابق الأرضي كما تلاحظوا معايا، كل طابق فيه شقة واحدة. جات في منزل تكون سفلي، جوج ديال الطوابق، كل طابق فيه شقة واحدة فقط. على بركة الله نوصفكم هذه الشقة إن شاء الله. ما تنساوش بالاشتراك والدعم العقارات الفيلالي بالضغط على زر الاشتراك والضغط على زر الجرس خصوصا بجميع العروض العقارية في مختلف أحياء مدينة مكناس. كاين جميع العروض العقارية. الثمن ديال هذه الشقة 48 مليون، الثمن إن شاء الله قابل للنقاش. جات في الطابق الأرضي، تتكون جوج الصالونات، ثلاثة الغرف، مطبخ وحمام. هذا هو المدخل ديال الشقة كما تلاحظوا معايا، باب blindé تركي. مباشرة ملي تندخلو تلقاو الصالونات اللي هما هذا الصالون الأول، finition اللي راقية نقية، الصباغة كاملة تتعمل الشقة بلاتينية، أرضية من الزليج كما تلاحظوا معايا، ريدوات électriques، faux plafond برجال ب les spots، تريات راكبين في الغرف، في الصالونات. عندنا ال panneau ديال التلفازة بهاد الزخرفة ديال الصباغة، وعندنا الصالون الثاني اللي هو هذا ب l'installation ديال la clim، الريدوات électriques. ال panneau ديال التلفازة. صورة لكم الصالونات بجوج. هنا المطبخ على شكل L، les placards تحتو الفوق من ال MDF، بلاصة ديال الثلاجة، ال plaque راكب ب la hotte ديالو، les placards مقسومين كما تلاحظوا معايا. الزليج طالع حتى السقف. عندنا مجورة coulisse. وهذا المطبخ، طنجرات كما تلاحظوا معايا ليتر. وعندنا الغرفة رقم 1 تتوفر على placard coulisse شاد من راس الراس. الموقع ديال هاد الشقة هو حي السلام مدينة مكناس. اي معلومة استفسار معكم تواصلوا معنا على الرقم الظاهر على الشاشة، واللي عجبو هاد العقار ما عليه يتواصل معنا وان شاء الله نديرو معاه زيارة للمكان. وعندنا الغرفة رقم 2 هذه الغرفة رقم 2، أرضية من الفوق باركي، تتمتاز بهاد la cour. صورناكم الصالونات بجوج، المطبخ، الغرفة رقم 1 والغرفة رقم 2. عندنا لافابو بالمراية ديالو، عندنا الحمام مشترك فيه تواليت رومية، فيه لافابو بالمراية ديالو، فيه الرشاش. عندنا فوق منه ال débarras. وعندنا الغرفة رقم 3 تتوفر حتى هي على placard coulisse. جوج الغرف تتوفروا على les placards، غرفة رقم 1 وغرفة رقم 2، finition نقية. الموقع هو حي السلام مدينة مكناس، مساحة ديال 100 متر، جات في الطابق الأرضي ديال الشقة. الثمن هو 48 مليون، الثمن إن شاء الله قابل للنقاش. عطيناكم جميع المعلومات. بالنسبة للثمن 48، مساحة ديال 100 متر، جات في الطابق الأرضي. وعندنا هنا طواليت بلدية، وهنا عندنا تحت الدروج خزنة تحت الدروج. انا عطاكم واحد الاطلاله سريعة كما تلاحظوا معايا. هادو هما الدروج ديال المنزل بوحدك في الطابق. هذا هو المدخل الرئيسي وهذا المدخل ديال الشقة. تلقاو الصالون الاول. الصالون الثاني، عندنا لافابو، عندنا الحمام من الجانب ديالو شادة الغرفة رقم 3، عندنا الغرفة رقم 1 تتوفر على بلاكار، والغرفة رقم 2 تتمتاز بهاد la cour، وعندنا المطبخ اللي هو هذا. وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنسانوش بالاشتراك والدعم لعقارات الفيلالي بالضغط على زر الاشتراك وبالضغط على زر الجرس باش توصلوا بجميع العروض العقارية في مختلف أحياء مدينة مكناس. تشكر جميع المتتبعين ديالنا داخل المغرب وخارج المغرب، والسلام عليكم. العرض آخر وشقة أخرى إن شاء الله.